ليه كل شي بيوجع نساء ال ADHD؟ كلمة وحدة قادرة تكسرهم، نظرة وحدة ممكن تأذيهم، ومزحة خفيفة ممكن تخليهم يبكوا كل الليل. هيدا مش ضعف ولا اسمه دراما، هيدي اسمها حساسية مفرطة تجاه الرفض، وهي سمة من سمات ال ADHD، وهي نتيجة عدم فهم البيئة لل ADHD ولسمات ال ADHD، وبسببها بيعيشوا عمرهم كله عم بيلوموا حالهم ويمكن ينهاروا. بدك تعرفي شغلة؟ جربي تتحكمي بردات فعلك، جربي انك تحكي مع حالك مثل ما بتحب الناس تحكي معك، تدربي على تقنية انه وقفي، تنفسي، بعدين تحكي، لأن هيدا مش ضعف، هيدا جهازك العصبي عم بيطلب مساعدة وعم بيقلك please اسمعيني. معك دكتور هدى شعبان بخبرة أكثر من 30 سنة. بدي أقول لك شغلة، إذا بدك تفهمي مشاعرك وتتعلمي تحميها مش تقمعيها، تابعيني وخلينا نبدأ سوا رحلة التشخيص والتغيير. ولكن المهم ابدأي، علقي بكلمة بدي بلش حتى نحن نتواصل معك.